لازم الموضوع نضع له حد. راحة عيالنا وراحة رجالنا. اليوم اللي بيه بزعة، واللي بيه مرجلة، واللي بيه قيرة، واللي بيه حمية، واللي بيه نخوة. أعدائنا كثير، أعداء الدين وأعداء الوطن. طلع مرجلته عليهم، ما يطلع مرجلته على أخوه، على ابن عمه، على ابن عشيرته، على ابن قبيلته. يعني والله يعني حقيقة الكلام اليوم ما أدري وش تخلي وش تقول. يجب على كل إنسان يتصرف خارج نطاق القانون، وخارج نطاق العرف، وخارج نطاق حكم الله عز وجل. ينضع له حد. يعني لازم يعني تشتغل القبيلة على موضوع أنه يتحاسب كل إنسان، يتحاسب ويصير عبرة للغير. أرحله، أهجره، أقاطعه، أسجنه، بس يكون حل صارم منه ما كان، كبير ولا صغير. لازم يصير عبرة لغيره، حتى انه يعرف الجميع انه الدم مو لعب، وانه شغلة الثار هاي من الجاهلية، ما ترضي لا الله ولا ترضي خلق الله ولا ترضي. هذا ظلم وهذه فوضى، وهذه والله أمانة بشواربكم يا أهل الحل والعقد، الشيوخ، العوارف، الوجهاء. شوفوا لكم حل لهذا الموضوع يا جماعة، حل صارم. إذا كل شخص قال أنا ما أدري كيف أو ما لي علاقة أو ما عاد يطلع بيدي، هذا ما هو حل. لا، لك كلمتك ويطلع بيدك، اجتمعوا واعزموا وانو النية لوجه الله، والله والله الله يساعدكم والله ياخذ بيدكم. بس عينوا الله على نفسكم يعينكم، عينوا الله على انه هذا ظلم، واحنا ما نرضى الظلم، وهذا قرارنا للظلم ونفذه. شوفوا تنتهي المشكلة ولا ما تنتهي. هذا الكلام مو بس للعقيدات، هذا الكلام عام. كل إنسان يريد الخير الربع والجماعته والوجه الله. ما أطيل عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ولا حول ولا قوة إلا بالله.